سلام. سلام مايا. Ça va، لاباس عليك؟ Oui، الحمد لله، انتي بخير؟ الحمد لله. شحال عندك من عام؟ عندي 21. شنو المشكل ديالك حبيبي؟ OK، انا درت واحد الزبله وبغيت غير نسولك عليها لحقاش ما عنديش فكرة وهذا الموضوع ما نقدرش ندوي فيه مع شي واحد. انا عايشه وحدي وبعيدة على كل شيء، فهمتي؟ D'accord، مرحبا. واخا، انا نعاود لك. انا كنت كنعرف واحد الدري، عرفتو شهرين وانا معاه. امتى هادشي؟ انا ساكنة وحدي. هادشي في الصيف، من الصيف وانا معاه. مور ديك شهرين ولاو المشاكل، ولكن بقيت انا وياه كي كنتلاقاو وقتها، زعما ما بقيناش ensemble ولكن بحال ensemble، لحقاش تبدل عليا. هو كان déjà مع وحده عام، انا تشعرفتو غير البارح. وحده كيموت على عام هو معاها. عنده 25، عنده 25، ولكن الدري stable، عايش مزيان، فهمتي؟ كيبان كبير في عقلو في بزاف د الحوايج. ماشي، ولكن داكشي اللي كيبان لك غلط. هادشي كامل عرفت. كيبان. شنو هما les bases اللي عندك باش تعرفي يبان لك ولا ما يبانش؟ Merci، merci ابتسام حبيبه. اش كتفهمي كان باش تعرفي اش يبان لك واش ما يبانش لك؟ المهم صافي، انا عرفت في هذيك الشهرين بقينا كنتلاقاو هكا، موراها دابزنا. Après انا تعرفت على واحد الدري اخر وليت معاه. علاش كنتو كدابزو؟ شنو المشاكل؟ انا اللي كنت كندابز معاه لحقاش انا كنت باغا وهكا، هو ما كانش بقى مسوق ليا، فهمتي؟ مثلا كيدير معايا شي حوايج les toxiques بزاف، كيدير معايا واحد الوقيته غيجي عندي باش نمشيو نقضيو شي غرض، كيخليني من شهور ما كيبقاش يجاوبني. شنو هما الاغراض مثلا غادي اللي بيناتكم؟ فحال مثلا انا عايشه وحدي، هو كان كيصرف عليا، غنمشيو غير نتقداو، غنمشيو للمرجان مثلا، كيخليني ما كيجيش عندي حتى النهار الاخر، فهمتي؟ غيديني للطبيب لحقاش انا دايرة واحد l'opération، كندير الترويض، ما كيجيش عندي وال rendez-vous تاعي يمشي، فهمتي؟ والدك يلا تلاقيتي به شهرين وزيدتيه. المهم ماشي انا اللي زدت، هو اللي بغى، هو اللي بغى. هادشي كامل ما كيهمنيش. انا بغيت نسولك غير على المشكل. المهم انا تعرفت على الدري الاخر، الدري الاخر من تعرفت عليه انا المشكل جيت وطحت مع الاخر نيشان. انا ما كنشرب ما كندير حتى شي حاجة، الدري الاخر كيشربوا هكا. الدري الاخر تيشربوا داكشي. بلاتي، انت ناعسه مع الاولاني؟ الاولاني كنت كنعس معاه ديما، كان كيجي عندي للدار كيبات معايا وكلشي. ولكن المشكل اللي درت انا، الاخر يلاه عرفتو واحد النهار جا عندي قال لي بغيت نشربو هكا، وبقيت يشرب. انا ما عمري ما شربت، هو يعطيني، بقات يقول لي راه عادي غير مرة هكا، وانا نجرب معاه. شربت معاه وانا ما بقيت عاقلة على حتى شي حاجة في ديك الليلة، كانت اول مرة عندي صافي. وهذا الشيء راه ماشي بزاف ليا، هادشي غير في هذا الشهر صافي. شربت معاه، مني داز داكشي النهار الاخر وانا نقول ليه، قلت ليه شوف راه كنت تلاقيت واحد الدري قبل منك ب5 ايام، وداك الدري اللي تلاقيته هو هذا اللي كنت معاه قبل، اللي قلت لك عاملني خايب. هاد الدري كنت تلاقيته غير ب5 ايام قبل ما نعرف هاد الاخر، نعست معاه، نعس معايا، وكان جابو فيا وما جابش لي الكينه، قال لي غنجيبها لك وما جابهاش لي صافي. وانا ما كانش عندي فلوس ديك الوقيته باش نمشي نشريها صافي. وانا قلتها للاخر باش يشري لي الكينه، جيتو من الاخر مشى شرى لي الكينه، جابها لي، شربتها. دابا المشكل هي انني شربت الكينه مثلا مع 4 د العشية، بالليل مع ديك 3 نعست معاه، وقال لي عادي دابا اختي نجيبو فيك ما غاديش تحملي، وجابو فيا. Après ما شربتش الكينه، ومني دازت واحد 3 semaines ولا كيجيني الوجع وهكا، مشيت درت test وانا طلع لي بلي راني حامله، وما عرفتش دابا واش من الاول ولا من الثاني. تلفت، انا عارفه راسي مزبلاه للاخر. وهانتي عرفتي من الاول ولا من الثاني؟ شنو ديري؟ انا دويت معاهم بجوج، لحقاش واحد ما تعرف واحد. دويت مع الاخراني لحقاش مشيت سولت pharmacie هكا، قالت لي غالبا من الاخر. دويت مع الاخراني نكرني، قال لي انا اصلا ما تنولدش، انا اصلا هادي، حقاش هو كان مزوج ومطلق. قال بقى تيكذب عليا بحال هكا صافي، هو حيدني وبلوكاني من كلشي. والاخر ملي مشيت دويت معاه، الاخر عارفني كنعرف دارهم وكلشي فين ساكن، خايف من الفضيحة وداك الشيء، بدا تي تيمهد ليا، فهمتي؟ تقول لي واخا غدا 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 نجي عندك عند الطبيبة وما. والبارح كنت خارجه، كنت في هذه المدينة اللي انا كنت خارجه مع واحد الصديق، وعندك صديق كنعاود ليه، معاوده ليه المشكل شوية، كيبان لينا دايز هو واحد البنت من قدامنا ومعنقها الدري. من عاودت ليه انا بقيت ساكته، هبطو، هو يقول لي لا خاصك تهبطي وتدوي معاه. قال لي ما يمكنش انت عندك مشكل، هو كاين مع واحدة اخرى. ما عرفتش واش تماك اللي قفرتها او لا لا. انا نهبط عندهم، قلت ليه شنو كدير مع هادي وانت هادي وهكا وهكا، وتقول لي البنت انا راه عام وانا وياه. قلت لي راه ما يمكنش. قلت لها، قالت لي انت، كيقول لي انت سنين باش فارقت معاك، انا لا عرفتي غير في الصيف، فهمتي؟ صافي. و après هو يضربني ديك الوقيته، بقيت يضربني، انا بقيت تنقمشو هكا، قمشتو في وجهو كامل وداك الشيء. وبقى وجهها قدام البنت، بقى تيقول لها حبيبه ما كنعرفهاش، حمقى هادي غير خارجه الطريق، غير هادي، وتيركع على رجلي على ركابيه وكيشد لها في رجليها وتيبكي، حيت في الزنقة في بوزيد قدام بنادم تيركع على ركابيه وتيشد لها في رجليها وتيبكي وتينوض كيبقى يضربني وتيرجع عندها، فهمتي؟ صافي après مشى بقى تيعايرني بزاف وحيدني من كلشي. قال لي حتى داكشي اللي كنت غنعاونك باش تاخدي الكينه تحيديه ما بقيتش غادي نعطيك حتى شي حاجه، وانا ماشي با وسيري شوفي شكون، فهمتي؟ هو حيدني من كلشي. دابا شنو هو ديري؟ شنو ال programme ديالك؟ ما عرفتش، ما عنديش كاع فكره. انا نقدر ناخذ الكينه OK، ولكن ضرني داكشي اللي دار لي الاخر، لحقاش كان تيقول لي هضره مزيانه، فهمتي؟ وفاش تلاقيتو الهضرة اللي قال لي قدام البنت، عرفتي دابا تكون هي مريحه ما يمكنش جزء من الثانية ما تجيش في بالي ديك الهضرة اللي قال اولا داكشي اللي جرحني به. مرحبا مرحبا بك في الحياة الحقيقيه. والله تصدمت واحد الصدمة ما عمري ما توقعت راسي نعيش شي مرة كاع. دابا السؤال، دابا انت عندك 21 عام وسايبه في حال هكا وما رداش البال راسك وكتكواي وما كتاخديش الاحتياطات ديالك وما كتستعمليش العازل الطبي على الامراض، ولا ما نهضروا على الحموليه، فين كتعرفي هادو اللي كتمارسي معاهم من غير préservatif؟ اش قال لك راسك انك كتلعبي؟ انا باش مايا والله باش تعرفي، عرفتي غير شهر قبل ما يوقع لي هادشي عاد طلع لي post ديالك في فيسبوك، فيديو ديالك، عاد بديت كنتبعك وليت كنتفرج فيك كل وقيته. ولكن واش انت جايه من شي حقبة تاريخية واحدة اخرى؟ انت عمرك ما قريتي على الامراض المتنقله جنسيا؟ عمرك ما مسكولاش؟ ما عرفتيش الحمل كيفاش كيوقع؟ ما عرفتش بان الفانيده ما كتشدش ديما؟ ما عرفتش بان هاد الطيران اللي كطيري غيديك الكارثه؟ ها انت دابا كي غديري؟ يلا ها انت ياك البنت طلعت معنا دارت الفانيده وطاح وماشي تقدر توقع كارثة وتشدي، تلقاي البوليس قاني على هذيك اللي غتبيع لك الفانيده وتشدي تضربي الحبس. مستعدة لهذا الشيء؟ لا. كتنوضوا دابا الاستعداد للتزنديق والكوا والزناقي ولكن تكوني شاده شغلك ومغيزه مسائلك لا. هل اللعب ديال 21 عام والتبرهيش فين كيوصل؟ ما خفتي من سيدا، ما خفتي من سيفيليس، ما خفتي من تخماج ديك الوالده، ما كتخافيش من هاد الامراض؟ حيدي الحموليه. دابا المشكل مايا انا ماشي مع اللي كان، انا مثلا تصاحبت مع واحد الدري ما كنصاحبش مع واحد النوع اللي خايب، فهمتي؟ ما كاينش. سمعي لي، اولا المرض ما كيختارش شمكار ولا ولد عائله. هل شوفوا الجهل 2025. ولكن génération Z، سمعي، الجهل، المرض ماشي كيكون عند واحد الفئة غير ديال الناس، غير واحد الفئة ديال الناس. المرض كاين جميع الفئات الاجتماعيه، d'accord؟ المرض يلصق في اي واحد كيف ما بغى يكون، ماشي حيت لا لا باينة فيه نقي. البارح كان خاشيه في صاحبو مريض، ولا البارح كان ناعس مع وحده هزه معاها شي كارثه. انت علاش ما كتستعمليش العازل الطبي؟ وعلاش منين انت سايبه على حل شعرك علاش ما مغيزاش المسائل ديال الحماية ديالك؟ ما نكذبش عليك مايا، انا كنحس براسي وما عارفه راسي انني ما عنديش شخصية كاع. فاش تلاقيتو اول مرة وهكا، تخيلي معايا في بعض المرات انا ما كنكونش باغا ندير شي حاجة وغير هو تيقول لي لا راه انا بغيت، donc خاصني ندير واخا انا ما قادراش. داكشي علاش كنظل ندير لكم اللايفات وما كتستافدوا والو، d'accord؟ دابا صافي، دابا نتيا غادي يجي يمسح فيك رجليه. دابا انت غتبقاي حياتك كاملة هكا تائهه، اللي جاي كويك ويدير فيك اللي بغا وانت تبقى تطلع والنفس. ودابا عاد جاتك النفس على راسك، علاش ضربك قدامها وهو يكذب عليك؟ انا كان تيقول لي، كان تينعس معايا هكا وتيقول لي بلا حوايج زوين، كيشوف فيا حوايج زوينين، فهمتي؟ كيقول لي ما كنشوفكش هادي وهادي. لا، ولكن كتيقيه. انا بهاد الشيء دابا عاد استوعبت، مني عايرني بداك الشيء اللي كان تيقول العكس ديالو، عاد استوعبت، جاتني واحد الصدمة اللي ما تخيليهاش، ما فهمتش كاع شنو طرا ديك الوقيته. فين هما والديك؟ انا ما ساكناش مع والدي، انا في بلاصة اخرى حيت كنقرا. ولكن واش ماماك ما قالتش لك هادشي ملي كنتي صغيره؟ ماماك ما عاوداش لك هادشي على 8 سنين، 10 سنين، 12 عام، ان بزاف الا كنتي في حالك راه خاصك تسدي باب العلاقات؟ انت ما فهمناش الحقيقة ديال الحياه، اش داك العلاقات؟ مايا انا راه مني عندي 18 عام فايت ليا حملت، ملي كانت عندي 18 عام، وكيفاش ما بقيتش بنت كانت تعدى عليا ولد خالي، ومن ولد خالي. متعدى عليا في ديك المرة، وبقيت ساكته ما قدرتش ندوي. وعاود المرة اللي كنا مسافرين عندهم لدارهم، كانوا عرس خوه، ومشات سخروني انا وياه لدار خوه. هذه المرة داز شي شهر موراها وعاود ناعس معايا، وانا ما كنتش باغا وكنت كنتقصح بزاف، لحقاش كنت باقا صغيرة ما عرفت حتى شي حاجه، خصوصا انا كنت بنت واحد صغيرة بزاف بحال شحال ال village. كان عندك من عام ما ملي شدك ولد خالتك؟ كانت عندي وقيلا شي 17 عام. ماشي شي صغيره. المهم واش انت ومن ما بعد قريتي؟ السؤال، واش قريتي في ال lycée؟ اه ما قريتيش الحمل والتوالد والامراض المتنقله قريت جنسيا؟ هادشي كامل وقريته والله، ايوا ولكن ما عرفتش كنحس براسي في واحد الكلاخ اللي غريب، خصوصا دابا والله. تماما. انا ايوا مايا، انا مني خديت الباك ديالي دابا 5 سنين، 5 سنين ملي كبرت شوية هكا، انا عايشه وحدي، ما كنديرش صحابات، ما عندي صحابات، ما عنديش. كنعرف صحاب دراري لحقاش كنحتاجهم يقضيو معايا اغراض، كنتلاقاهم فاش كنبغي نقضي شي غرض، يديوني شي بلاصة محتاجه فلوس هكا، فهمتي؟ ما عنديش علاقات مع الناس. donc حتى هاد الحوار اللي كندوي معاك بيه راني ما عارفاش شنو غنقول، كنصيفط لك message وانا واخا تنقول شنو ومتعدى عليك غنقدر ولد نقول خالتك ليه. لمن قلتها؟ قلتها لماما حتى حملت، حتى لقيت راسي حامله على 3 شهور عاد لقيت راسي حامله، لحقاش كنت ما عارفاش وما ما كنتش حاسبه حتى les règles، حتى ما بقاتش كتجيني les règles، ولات كتجيني التقيه، جاني الوحم صعيب بزاف صافي. وانا مشات شافتني واحد المراة كانت جارتي فين كنت ساكنة انا، واحد البنت، وهي تقول لي شنو كاين، قالت لي سيري ديري داكشي، عاودت لها شنو كاين. ملي مشيت درت لقيت حامله، ومشيت عند الطبيب بقى عندي 3 شهور، وحيدوا لي الطبيب على 4 شهور. شحال موراها خلصتي بقيت الطبيب اللي حيدو لك على 4 شهور؟ 8000 درهم. وموراها بقات في hémorragie 3 شهور، وليت طحت من 63 كيلو ل 40 كيلو، وليت حالتي بزاف، مرضت موراها بزاف، ولكن قلت ما دابا انت غاديش كيف نتعاود وقع لك داكشي. الحمل وداك ولد خالتك اش درتو معاه؟ حتى شي حاجه، ماما واحد الانسان اللي درويشه بزاف، ما كتبغيش المشاكل، وكنتمنى كون ما كانتش بحال هكاك، فهمتي؟ لحقاش وانا صغيرة كان بامكانه يدير معايا شحال من حل، فهمتي؟ وكان هو بلاتي، نكرني ودابا قال انت لي فين مدوزه هاد التجربة هادي؟ علاش كتنعسي مع رجال اخرين بلا ما تاخذي الاحتياطات ديالك؟ ما عرفتش والله، كيف قلت لك قبيلات، فاش كي تيحطني امام الامر الواقع ما تنقدرش نقول لا. انا من النوع ديال بنادم ما تنقدرش نقول لا. الجاكيت نكون لابسه وكاين البرد تقول لي خاصني نعطيها لك، ما مش ولكن واخا انا ما بنتي باغاش سمعي ندير. ليا، ولكن يا حبيبه ديالي، يعني واحد الوقيته راه خاصك تحبسي من هاد السيبه اللي انت فيها، راه ما يمكنش لك تكملي حياتك هكا. ها انت دابا عاوتاني غتحيدي فين غادا الامراض؟ واش غير اللي جا قال لك يلصق؟ حبيبه ديالي، واش انت خدامه دابا؟ لا دابا لحقاش ملي مرضت حبست. مرضتي باش؟ ملي جاني هادشي هكا عقلي مرضت فيه، فهمتي؟ و en plus انا مريضه دابا، دايرة واحد l'opération، ما بقيتش نقدر نخدم بزاف. انا كنخدم غير باش نقرا، باش نخلص الكرا وهكا، donc كنخدم غير في باقا كتقراي في بحال la fac دابا؟ واش القهوه، كديري؟ service. دايره la fac ودايره واحد جوج les diplômes تنقراهم. المهم عمر وقتي كامل. هادشي غير معمر وقتك كامل، وعندك جوج، واحد ناعسه معاه البارح وواحد ناعسه معاه ول البارح. شوفي يا بنيتي، راه خاصكي ضروري ضروري تمشي عند اختصاصيه نفسيه، حيت نتيا واكله العصا نفسيا وعقليا وذهنيا وباطنيا. الا ما مشيتيش تعالجي راسك نفسيا غتبقى اللي يجي يحملك. انت مازال ما كتكابطيش في مخك شنو هي الخطورة ديال هادشي اللي كديري. صح. هادشي اللي كديري فيه راه خاصك يكون الدماغ ما كاينش، ممسوح لك ال connexion ديال الافكار. الا نعست مع واحد زائد الا ما خديتش الاحتياطات ديالي، ها اش غيوقع؟ الامراض والحمل. ما انت قاده على هادي، ما انت قاده على الاخرى. عندك الحق. الا ما بديتيش تتبعي نفسيا عند شي thérapeute، كنهضر على مراة، ما تمشيش عند راجل، اختصاصيه نفسية مراة، راك غتدمري حياتك وهكذا كتدمري فيها. بصح عرفتي دابا كنحس عقلي وقف، ما بقيتش حامله ندير حتى شي حاجة، حتى les écoles ما بقيتش كنمشي ليهم. راه قلت لك كاينين البنات اللي الا ما جمعتيش راسك راك غتدمري حياتك، راك جالسة كتدمري فيها دابا. عندك الحق. للاسف خاصك تجمعي راسك وخاصك تحبسي من هاد السيبه اللي انت فيها. خاصك تولي تفكري، انت ما كتعرفيش تقولي لا نعطي الثقة للعلاقات، كتقلبي على اللي يصرف عليك، ماشي هكا. كتقلبي على اللي يصرف عليك، كنستعملو préservatif وكنستعملو الفانيد. ما يحطش صبعو الا ما عندكش وسائل الحمايه. نقولوا انت حره وباغا ديري اللي عجبك، ولكن ماشي من حقك تبقاي ديري هاد الكوارث. باغا تضربي الحبس، باغا تضربي السيده، هادشي راه شائع. عندك كيسحب لك هادشي غير مره، لا هادشي موجود. عندك الحق. انت مني عندك هاد البلاده هادي خاصك تحبسي من التسلقيط، ما كتعرفيش ليه، ما تعرفي التسلقيط، ما تعرفي الحمايه، ما هادشي عندك الباك. وتدخلي عندك واحد الا تعرفتي عليه وكون قزرك وكون فصلك، او حتى الخوف ما عندكش. لا غالي بان لك درويش صافي، راه بان لك ظريف، راه اش قال لي شرا ليا، تقدى ليا، قال لي غيديني عند الطبيب. انت عندك مشكل، كتقلبي على شي حد يعطيك الحنان وشي حد اللي يعطيك الوقت وشي حد اللي يحن فيك، حيت بوحدك في الدنيا راه غادي تلقاي والله غيمسح فيك رجليك وغيمرضوك، يخمجوا لك الوالده ويخمجوا لك دمك. عرفتي مايا المشكل الكبير ديال هادشي كامل، هاد الدري اللي كنت معاه قبل راه الا شفتيه في شكلو او في صفتو راه مستحيل تقبليه. انا واحد البنت اللي زوينه تبارك الله، نقيه زوينه وفصلتي مزيانه، اللي شافني كيبغيني، فهمتي؟ ولكن هو هادي ماشي هضره، انت صاحبتي مع شمكار، ماشي شمكار، هو ماشي شمكار، هو درك النوع اللي كيلبس ديما ال classe وهكا، ولكن خايب بشع، وجهه بشع، فهمتي؟ وداير واحد السيده كتقولي لي انا ما وجه الاختلاف. non غير سمعيني، هو داير واحد l'accident، لحمو مشوه ديال بصح وهكا من الداخل، ولكن تخيل ما خاصناش نبغيه بحال هذا. بلاش هو خايب ولحمو كله مخطط وداك الشيء كله انت معاه، ما خاصنيش نبغيه، ولكن داكشي اللي خلاني نبغيه هو الاهتمام، وكنحس به معايا كيسول فيا. شهرين العلاقه، شهرين العلاقه في السيمانه، والله في السيمانه الاولى اللي تعرفت عليه ما قدرتش نبعد après، لحقاش ديما واحد الانسانه خاصك سكتي، حيت انت واحد الانسانه خاصك الرعايه النفسيه، انت انسانه شبعه عقد، انت واحد الانسانه ما مركزاش، انت واحد الانسانه مرونه في افكارك كتخربقي. سيري تعالجي نفسيا، سيري تخدمي باش ما قديتي، وسيري تعالجي نفسيا. راك كتدمري في حياتك، راك كتخرجي على ايامك وعلى صغرك وعلى شبابك، راه غتكمليها كدوزي لشي جمعيه تاخذي الدواء ديال السيده، ولا حامله والده جوج، ولا غتضربي الحبس، كتقلبي على الكوارث. ما قنعتينيش بتا شي حاجه، سيري تعالجي، انت انسانه مدمره باطنيا، ما كتخميش، ما كاينش ال connexion في الدماغ. غير اللي قال لك انت يا حنينه انت زوينه صافي تلاحي معاه تحلي ليه رجليك. سيري بنيتي تعالجي، وسيري عاودي حساباتك النفسيه ديالك، هادشي اللي غادا فيه راه غادي يدمر لك حياتك، غتولي كون غنقولوا غتكوني بوله، غتكوني عاهره وتعرفي ليه، ما تعرفي التعوهريت، ما تعرفي التسلقيط، ما تعرفي الحلال الرجلي، ما تعرفي الوالو. سيري بعدي على الطريق. عندك الحق، وهذا الشيء خلاني نكره كاع les relations، ما بقيتش ناويه كاع على شي حاجه. تحملتي المره الثانيه؟ انا المره الاولى ما كنتش عواله عليها، والثانيه كنت عواله عليها. الثانيه انا درتها براسي، donc كنت معاه وعارفه بلي غادي نغلط. ايوا انت غلطتي للاسف. سيري الله يفرج عليك بنيتي، سيري قابلي نفسيتك حبيبه، سيري راه c'est urgent، راك غتخرجي على حياتك. شكرا بزاف، الله يحفظك، ربي معاك. مريم y a pas douceur chez moi، البنات فحال هكا هي douce رطبه وانا نزيد نرطب معاها. Arrêtez de vouloir me dire comment je réagis. Je réagis authentiquement, je réagis avec le cœur, je réagis de manière à la secouer, à la réveiller. Mais arrêtez avec votre envie d'une empathie غير هكاك، ما كنوزعش l'empathie غير هكاك. Mais arrêtez، انتي tu veux être empathique، نتوما كتحسوا بان خصني نقول لها حبيبه، حبيبه ديالي شتي انتي، انا ما دايراش هكاك وما مقتنعاش بان البنات في حاله خاصهم un discours empathique، البنات في حاله خاصهم un discours révélatoire، البنات بحالها خاصهم اللي شداو تسوسيها التفيق. هاد النوع ما يمكنش لك ترطبي معاها، قصاحو راه الضروري تقلبوا على l'empathie. Mais je ne suis pas d'accord. L'empathie عندها بلاصتها، عندها وقتها، وعندها عندها les conditions ديالها. مدقدقين كتقلبوا les vous caresse dans le sens du poil. Mais arrêtez avec ça, arrêtez avec ça. Et je n'ai pas ça. هي جوج l'empathie انا كنعرف وقتاش كتخرج، ملي كنحس بها في قلبي كنعرف وقتاش نخرجها. انا تكيت على الزوج صافي. الو. الو، salut. اهلا مايا، لاباس؟ لاباس الحمد لله، كلشي بخير. عرفتي انا فرحانة والله. واش كنبان بعدا؟ ما كتبانيش، حيدي كاميرتك وزيدي في الصوت حيت ما كنسمعش. يا قربي التليفون فمك يا حيدي les écouteurs. بلاتي بلاتي نحيد les écouteurs. واو ما تيقاش. المهم بلاتي. ويلي على 11900 في تيك توك. ويلي على 11900 في تيك توك، شوية لاباس. شكون؟ 12100 في تيك توك، واش ما عندكم؟ ويلي. الو يا والده. oui. انا نعم. نقول بالضبط؟ خاصك تقولي بالضبط. oui. 24. و déjà والده عندك طفل او طفلين؟ طفل. طفل، d'accord. donc شحال قلتي عندك؟ واحد. لا، شحال عندك من عام؟ 4، قولي 23 24. واخا d'accord. شنو المشكل ديالك؟ كنتي قلتي بغيتي تسوليني على شي حاجة، شنو المشكل ديالك؟ بغيت نسولك واش زعما هاد الزواج اللي انا فيه واش هو هذاك ولا لا؟ لا. من الاخر لا. خصوصا انه ما عنديش شي حاجة اللي كتدخل عليا الفلوس، وبصراحة حاليا خدامه على شي حاجة ديالي من الدار صغيرة كنكبر فيها بشوية بشوية. صافي و ما عرفتش. شتي الصغيرة كان يغنى. سيري حبيبه، شوفي مازال ما عندكش فلوس، سيري صوبي شي رضاعه ولا جبدي بزازلك رضاعه وسيري حتى يكبر ال bébé شوية ورجعي دير هادشي صغيور. لا لا شوفي كبير صراحة، عندو عامين. عامين ما كبير والو، عامين باقي صغيور. عامين سيري تيدير 3 سنين وشوفي اش باغا دير. يا ويلي. صافي هي شكرا. الدري عنده عامين باقي فايق 12 الليلة هادي في المغرب. وياه كانوا عندنا شي ناس مايا يلاه مشاو. ما علاقة النظام ديال النعاس ديال ال bébé مع الناس؟ لا الدار، شوفي الدار البلاصة فين كيجلسوا الناس تقريبا لبيت الناس، والصداع بنتي من كيكون الصداع ما كيخليهاش ما كيخليهاش الصداع الناس، فهمتي؟ صافي راه صافي بدينا كنبريباريو الناس دابا نيت وتطلعي تدير الدري تيدير ولدك ولا عندك 3 سنين ولا نقول هادشي عندكم قيمة ان شاء الله. سير الله يسهل عليك. السلام. شكرا شكرا. مساكن بنات باقيين زربانين على ايامهم. merci pour les cadeaux. شكرا. الو. الو، كتسمعيني؟ كنسمعك. ça va لاباس عليك؟ الحمد لله. كي دايرة انت؟ ça va لاباس عليك؟ انا لاباس عليا. شحال عندك؟ ربي يخليك، شكرا. مهم بغيت نعاود لك واحد l'histoire كانت طرات ليا وبغيتك تعطيني نصيحة ضروري. واخا انا معاك. شحال عندك من عام؟ عندي 23 تقريبا. كتسكني في المغرب؟ في المغرب. d'accord. شنو المشكل ديالك؟ المهم كنت كنبغي واحد الدري فاش كنت صغيرة تقريبا، كعارفه داك الحب الاول وداك الشيء. المهم كنا تفارقنا، كان مبيضقني وداك مصاحب معايا واحدة اخرى. صافي كنا تفارقنا وراك عارفه بقات فين ديك الحرقة، حتى قلبي كيضرب كنت رايح. معليش. ايوا تصاحبت مع واحد الدري كان شوية ماشي نقي، ماشي مكر. وعلاش تصاحبتي مع شي مكر؟ ماشي مكر 100%، ولكن كان بادي داخل في داك الطريق. وعلاش تصاحبتي معاه؟ فين بلاتي انت كنتي عايشه مع داركم ياك؟ انا عايشه مع دارنا. وكي دايرة علاقتك في فاميلتك؟ ناس مزيانين، عائلة مزيانه ولا عائلة حتى باك كيشبه هذاك اللي صاحبتي؟ لا الصراحة ما عائلتنا كلشي مزيان، ولكن العلاقة كان غير مع ماما وواحد خويا، ما ماشي الاخر ما مزيانش كاع. المهم ايوا تصاحبتي مع هاد خونا؟ ايوا كنت ديك الساعة في ال lycée. صافي كان كيجي ليا مرة هكا. واحد المرة كنا دوينا قال لي هادشي كنت عندك ما كنسمعكش مزيان وكندير مجهود ولا صح. سمحي لي دابا احسن. ها انت دابا كتسمعيني؟ دابا مزيان. اش درتي؟ سمحي لي. صافي كنا دوينا قال لي راه كاين صاحبي وجوج دريات، الا بغيتي تجي تبركي معانا، ماشي زعما. ديك الساعة نقول لك كان عندي 21 20، باقا صغيرة. لا واش باقا؟ تقريبا 21 باقا 20. 21، زعما راه بحق كان يسحب ليا 15، هي باقا صغيرة. تقريبا. المهم 20 صاحبتي مع واحد غادي في طريق التشمكير، قال لك راه صاحبي جايب صحاباتو، اجي جلسي معاهم. ها ماشي زعما في الزنقة ولا شي حاجه، كانت في واحد الدار صافي. انا قريتو. في الاول قلت ليه لا، وهادي اي بحال داك الشكل تماما. قال لي صافي جي وكذا، قلت ليه انا في الاول ما بغيت، صافي بقى ليا وغيجي تعرفتي وغادي عليه؟ نبقاو. بلاتي بلاتي عافاك، قلتي تعرفتي عليه في ال lycée، عرفتي في ال lycée شحال كان عندك؟ شوفي كنت ديك الساعة باقا يلا طلعت، ما متاكداش من العمر مزيان، المهم كنت باقا صغيرة في ديك l'âge. ماشي مشكل، ما غنركزوش في هادشي، ماشي مشكل نركزو في هادشي. حيت ماشي مشكل، زيدي. المهم. المهم كنت باقا قلتي من بعد صغيرة ماشي مشيتي؟ 15 و من بعد صافي مشيت بحال هكا، كنا جالسين. المهم هاد القصة العبرة للدريات وداك الشيء، ردوا البال. صافي كنت مشيت بركنا بحال هكا، وهما كانوا حاطين الشيشه. انا ديك الساعة عمرني درت شي حاجة في حياتي. صافي كانوا هما حاطين، الدريات كيكميو كارو، الدراري الشيشه، شوية دوروا بيناتهم، داروا الحشيش داك الشيء. صافي بقاو عليا خودي خودي، انا ما كنتش جوانات. باغا. لا، الحشيش في الشيشة كثر من الجوانات. انا ديك الساعة ما كنتش عارفه، فهمتي؟ ما عارفاش انا الحشيش، اقسم بالله كان كيسحب ليا شي عشبه بحال النعناع، ما كنتش عارفه، فهمتي؟ ما كنتش عارفه انا داك الشيء. هو ما قالش. لا راه بصح. وحق الله لا، فاش حطوه ما كانش كيسحب ليا حشيش، تا طلعت مزيان. شميتي ريحه السلو. صافي هي هذيك، بقاو عليا خودي خودي، الدريات عارفه داك من داك النوع، ماشي حتى لهيه، خودي مناش خايفة وهادي تنشطي تضحكي، المهم الشياطين. صافي بقيت درت، بقاو عليا دير. انت ديري. هي هذيك. انت شربتي؟ وانا بقى الحب هي هذيك. صافي بقاو معايا، صافي تمشيت، كنبان لك مايا طرت السماء العليا. صافي مشاو هما، انا ما بقيتش، فهمتي؟ بقيت شاده التليفون مع مشيت للسما، بقيت شاده التليفون كنهز عيني، ما كنلقى حتى شي حد، بقى معايا غير هو. صافي بدا هادشي اللي وقع كيتقرب لك ديك مني. الدراري. بدا كيتقرب مني وداك الشيء. والله حتى هادشي اللي طرا، اقسم بالله. ايوا صافي تا لقيت راسي بقيت انا وياه، بدا كيتقرب مني. هادشي المهم طلعتي جلسنا. ريحه الشتا ديال الكباريات، وانا ما عنديش. عرفتي واحد الريحه. شحال كنكون مع صحاباتي. فهمتي؟ غادي زعما والله عرفتي مايا ما يمكنش والله. ايوا صافي ونعسنا. انا ديك الساعة بنت كلشي، فهمتي؟ قال لي لا وما غاديش نقيسك وما غاديش هادي ما غاديش هادي غلط. شميتي بحال عجباتك ديك الليله، ما سمعتك حسيتش شمال. ما حسيتش بريحه الندم على ديك الليله، كنحس بك بحال عجباتك. لا لا والله اقسم بالله مايا، والله عرفتي كنعاود لواحد صاحبتي، والله حتى ديما كنبكي اقسم بالله. والله نعاود لك مازال l'histoire وغادي تفهمي، والله تا سمحي لي ندمانه ولكن بزاف. inspiré في الموسيقى، غنقول لك. خذي راحتك. inspiré تيني هكا، سمحي لي ولكن خلينا يعني والله. ديال الريحة اللي شميتكم كتصنتوا شنو؟ لا لا بالعكس، ما كنا كنصنتو حتى شي حاجه، كان ما عرفتش كان مخدم وانا مبقيت عاقلة على والو. المهم هو كان مخدم شي حاجه. Oh my God. والله كان مخدم دوك الاغاني في شكل. المهم صافي وقع الغلط، تقبني. عرفتي علاش؟ ما غوت. عرفتش كيطيحوا لي الاغاني ديال، سمحي لي حنا مونسين معاك ياك؟ ماشي مشكل ماشي مشكل. سميت هذيك واحد سمحي لي. المهم معليش، تفضلي. نكمل ليك. ايوا. صافي وراه هذاك الغلط. الغرض وانتي ما بيتاش في داركم؟ انا كنا ديك مراقبين في التوقيت ديالك. لا ماشي بيات، هادي غير عشية زعما، غير باكين غير في عشية ماشي الليل والله. صافي فاش طرا المشكل انا فهمتي ما عارفاش ديك الساعة وما ما ما فهمناش، فهمتي؟ جيت لقيت دم، قلت صافي ما غاديش فهمتي ما جاتش في بالي انني غنكون متقوبه، تقبني. وداك الدم ما جاتش منين في بالي جاي؟ نهائيا. وداك الدم شنو المعنى ديالو؟ ما عرفتش والله ما عرفتش. انا ديك الساعة صافي قلت زعما دم، ما فهمتي، والله ما كنت عارفه. البنات اقسم بالله. عافاكم، انا باش تقولوا لي واش ما معناش نتوما في الكره الارضية بحال البنت اللي قبل منك؟ واش لهاد الدرجة نتوما ما كتخموش؟ واش لهاد الدرجة ما كتكابطيوش؟ الدم veut dire انا دابا شنو خدات الدم النفاس، دم ال virginité باين. والله ما كنت عارفه، حيت قلت لك كنت ديك الساعة باقية يلا طالعه، فهمتي، ما عارفاش بزاف د الحوايج و 21 عام. تقريبا، ماشي 21، غير تقريبا، كنت ديك الساعة يلا طالعه lycée. كمل. ماشي 21. وقول لي شحال، 12، 13؟ ويلي لا، كنت يلا طالعه ما نقول ال cinquième، ديك الساعة كنت في ال cinquième. 14. يلا طلعت lycée. D'accord، ماشي مشكل. D'accord، خصك تعطيني الحقبة التاريخيه، راك دوختيني باش نعرف كيفاش نتعامل معاك في الهضره. سمحي لي، انا قلت فهمت، يمكن من حقك الصراحه، خاصني نعطيك العمر هو هذاك باش انت تعرفي. حرام عليك تخلينا مرونين هكاك. سمحي لي يا مايا، سمحي لي. معليش مزيان. المهم لقيتي الدمايات، نضتي جمعتي وطويتي، ايوا. صافي مشات الايام، انا ما عارفاش، مشات الايام. واحد النهار عاوتاني كنت صاحبه مع واحد الواحد، صافي كنا مصاحبين. مهم الخلاصة انه كان قلبني ولقاني ماشي شي حاجه، المهم غير قلبني ولقاني ماشي بنت وقالها لي. كيفاش قلب؟ لا والله انت غتشرحي لنا بالضبط اش دار. اي هاي البنات، ما عندي ما ندير لكم، الصوت ديالي كيتعاود عندها، راه عندها ال réseau عيان، ما عندنا ما نديرو الويفي ديال المغرب. والله. تي كيفاش قلبك؟ شرحي لي اش قال. قال لك حلي رجلك بغيت نقلبك؟ اه، قال لي حلي رجليك باش حليتي لي نقلب. رجليك، ما حشمتي ما والو؟ لا، في الاول ما بغيتش، قال لي لا ونشوف هادي، ولقاني ماشي بنت وقالها لي. حيت انا ديك الساعة اللي فهمتي كنقول لهم انا اللي كيسولني كنقول لي انا بنت، على الفكر ديالي، حيت كنت حماره انا نقولها لراسي. ودابا بغيت شي حل. شنو هو؟ اش كتحكي؟ زعما شي نصيحه، حيت قلت لك بغيت حل. حلايه اش التقحبين اللي فيك؟ لا زعما واش ندير عملية ولا ما، والله الا داوي معاك ماي من نيتي والله. ما داويش مني، كتضحكي عليا، كتنزلي. اقسم بالله رازيه امي، والله تا رازيه امي تا داويه معاك من نيتي، رازيه امي اقسم برب الكعبة. برب الكعبة وداك الشيء ما يا لا histoire كي دايرة. سيري تكوي على خاطرك تتعياي تتحملي، سيري حملي وشدي الصف مع خواتاتك على الفانيد. تموتوا على الطيران والقحوب والزناقي وحل الرجلين وما قادين على والو. عندكم كلشي ساهل، عندكم كلشي ضحك، تقبتك ضحك، الوالدة ضحك، تلعبي بالامراض ضحك، تلعبي بالكرش ضحك. فين غاديين بهادشي؟ فين؟ تبرد شوية. القحاب راه ماشي قحاب، ما تقولش الي ولا مع كنكتب واحد ال message، نتبرد نكتب واحد ال message، شدوا الصف. تخيلوا انني مبلوكيه الكومونتيرات ديال تيك توك وباقي 12600. Alors بغيت نجاوب خونا اللي قال القحاب. القحاب ما كيحملوش، والقحاب ما كيمرضوش، والقحاب ما القحاب كنهضروا على la prostitution كيعرفوا واش كيديروا. D'accord، donc ما تبقاوش البنت اللي بانت ليكم سايبه وخارجين رجليها الشواري وتالفه في الحياة وما مركزاش مع الدنيا وما مركزاش مع تقدير الذات وتقدير الوالدين والرزانه تسميوها قحبه ماشي قحاب. وغير اللي غلطت تسميوها قحبه ماشي قحاب. هادو دريات ضائعات تائهات كيخربقوا في الدنيا، ما كيعرفوش يتصنتوا، ما يمشيوش يقلبوا على غير في يوتيوب فابور بالدارجة وبالعربيه على هادشي ديال تقدير الذات واحترام الذات. ما كيمشيوش يقلبوا على هذا الشيء. بلاتي نكتب واحد ال message. الو. الو. تسمعيني؟ كنسمعك. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ مزيانه؟ انت لاباس عليك؟ الحمد لله. انا نعاود لك واحد المشكل وقع لي. شحال عندك من عام؟ ما بين 19 ل 22. واخا، شنو المشكل ديالك؟ انا كنت راعد دابا شوية، المهم هاتي تسمعني. واخا. دابا انا المهم انا وليديا مفارقين. المهم رباتني واحد المراة. على شحال من عام رباتك هاد المراة؟ شحال كان عندك من عام ملي رباتك هاد السيدة؟ تخلوا عليا صغيرة. المهم هذا ماشي موضوعنا دابا. لا، شحال كان عندك من عام ملي رباتك ديك السيدة؟ شي 6 سنين المهم بحال هكا. المهم رباتني مزيان، المهم قراتني مدارس مزيونين، المهم كتقاتل عليا. المهم انا بنت مدينة ماشي كبيرة بزاف، المهم صغيرة. d'accord، ايوا. تعرفت على واحد هاد العام. ولكن خصني نعرف شحال عندك من عام؟ 19 20 21؟ المهم 20. d'accord. تعرفتي على واحد السيد، شحال عنده من عام هاد السيد؟ 20 عام. تا هو قدك؟ لا كبير، 27. انت 20 هو 27. تلاقيتي به. اش بغا؟ المهم علاقة حب، مهم مدة طويلة شوية. شحال مدة المهم طويلة؟ تعرفنا شي عامين، عامين ونص بحال هكا. d'accord. donc انت ملي كانت عندك 20، عرفتي كتعطيني les âges مخر، واخا ماشي مهم. d'accord ماشي مشكل. donc دوزتي معاها عامين. المهم بقينا عادي، المهم كنتلاقاو هذا خرج مرة مرة. كتباوسو؟ بحكم المهم بحال داكشي. دابا مازال ما وقعنا المشكل الكبير. المشكل الكبير واحد النهار، المهم في هذا العام قال لي، المهم كنت كنعرف ماماه. كيفاش كتعرفها؟ في اي فين كتعرفها؟ كنعرفها، كنت كنهضر معاها مرة مرة، كنشوفها معاه، كنسلم عليها، المهم بحال هكا. d'accord. كتعرفني وهي معاه. عارفاك صاحبتو؟ واحد النهار جا عندي قال لي راه ماما عرضاك وهذا زعما للدار، هذا الغدا وداكشي. عرضاتك للدار؟ زعما عطاني الغدا وداكشي، عرفاني معاه زعما وانا ولا معقول وداكشي. المهم انا تيقت وبقى كيرغبني هذا. با ما كاينش، با ما كانش. باهم مزوجين ولا مفارقين؟ لا مزوجين. d'accord. وقال لك اجي نوريك الطلامط مع الفريت، الدجاج والفريت. المهم طلعنا للدار وهذا، وانا ما لقيت واحد في الدار، تخلعت قلت له كيفاش؟ وقال لي زعما انا قلت لك ما تبغيش وداك الشيء. المهم تخلعت في الاول وهذا، قلت له صافي انا نمشي بحالنا وداك الشيء. المهم شدي في الاول تاع ليا لا هادي هادي هادي، حتى لي ولات محاولة اغتصاب. عامين وانت كتعرفيه ياك؟ ها عامين وانت كتعرفيه، مشيتي للدار باش تغداي مع مو، ما لقيتيش مو، هو يحاول يغتصبك. اغتصبني. المهم forcément عليك مني شدك، واش هكا تزقزتي وفشلتي ولا غوتي وما سمعك؟ تزيرت بزاف. المهم عارفه ما قدرتيش انك تقمشيه ولا تدفعيه ولا ما قدرتيش؟ لا والو، لا والو والو والو. كثرت انني من سهلة وداكشي راه وقع لي hémorragie، منين وقعت بقى الدم هابط بزاف، ما بغاش يوقف. يمكن ترعت شوية، ماشي مشكل، غير صبري. المهم غنبكي. ايوا شي غير ملي حل الباب وشفتي ما كايناش مو، كنتي تخرجي مع الزنقة، ولكن هادشي اللي وقع تكتب عليك، ما عندك ما ديري. هادشي كنقولوا للبنات، الا دخلتي للدار بالك ما كاين حتى شي حد كتخرجي، ما كتبقايش جالسة ولا ما كتزيديش تعطي فرصة فين توقع شي حاجة. كملي. وحده وقفت لقيت ما بغاش يوقف، وهو بيدو تخلع. صافي انا بقيت كنغوت وكنقول له بعد مني وداك الشيء. صافي لقيت شي حاجة تما درتهم خرجت، مقدرش اصلا نمشي. مور داكشي ما بقى كيصوني لي، مبقيتش كنجاوبو. vraiment الدم بزاف، انا ما وصلت تقريبا للدار ما قديتش ندخل. عيطت واحد البنت اللي جابت لي الحوايج، كلشي كان دم. وصافي مشيت للدار، vraiment كنت واحد الحالة لا يرثى لها. وصافي من عاودت هضرت معاه وقلت له داكشي، قال لي انت اصلا ماشي بنت. قال لك انت اصلا ماشي بنت. قال لي كاينين جوج الحالات باش كيوقع للبنت داك hémorragie، كتكون معاوده وداك البكارة ما كيصاوبوهاش مزيان، كيبقى هابط عليك داك الدم ولا فهمتي. ايوا ايوا صافي قال لك هكاك، ما بقاش كيجاوب وداك الشيء وغبر. ايوا من مورا عامين ديال الحب. ايوا انت وقعت صافي انا المهم ماشي بزاف. وما فكرتيش تمشي déclarer؟ فكرت ولكن ما نقدرش ديك الساعة. داك الانسانة اللي الانسانة رباتني صعيبة بزاف vraiment. انا من ولات كتشوف واخا هكاك المشكل هذا خصو يكبر. اصلا هي ولات كتشوفني في هذه الحالة هكا كتقول لي شنو فيك، مالك، ياك ما وقع لك شي حاجة، يا هادي ولات كتقول لي خصني ديك الطبيب، تشوفي الطبيب، هادي. ايوا اش كتسمي انك تكبري الموضوع؟ تقدري تجاوبيني، تقدري تقنعيني؟ ماشي هنا المشكل كبير وقع لواحد اخر. ما جاوكش les règles؟ حامله انت اليوم؟ كتسمعيني؟ كنسمعك. انت حامله اليوم؟ انا ماشي حامله، الله يستر. بنتها دابا هي عندها بنتها مربياها، داك بنتها ما ساكناش في المغرب، تربيناها انا وياها. المهم تقريبا قد في العمر. المهم كتبقى تعاود لي الزبايل ديالها في اوروبا. ايوا وداك البنت طايحة مع واحد تما. المهم شاد poste كبير في الدولة، يدو طويلة كنقول، واوروبي. وكيل اصله عربي، فهمتي، جنسية هذا. دابا انا كتبقى تعاود لي كنقول لها بعدي منه هذا. ايوا شنو غنكتشف واحد النهار صرت لي message ومصر لي تصاوري لي في تليفوني وكلشي. بلاتي عافاك بلاتي. دابا هي دبرات لك على شي واحد كتهضري معاه في التليفون؟ ما دبرات ليش، هي عندها مشكل معاه. وانت مالك؟ ودابا انا ما عرفاش مالي. تخيلي انه اخترق التليفون ديالو كيتجسس عليا وهز تصاوري وعارف الموضوع ديالو اللي عاودت لها، حيت انا ما وقع لي المشكل عاودت لها. هذا صاحب اختك اللي في اوروبا؟ ماشي اختي، هي بنتها. صافي بحال اختك مربيكم مرة واحدة. donc صاحبها اخترق لها تليفونها ولا عارف المشكل ديالك انتيا؟ ايوا وبدا كيهضر معاك. هو هبط المغرب ودابا كيهددني. كيهددك باش؟ كيهددني كيقول لي تمشي تنعسي معايا يا غادي غنفرشك يا فهمتي بحال هكا. سيري للكوميساريه. وراه ما عندي. شوفي نقول لك واحد جوج كلمات. شتي انت اللي ما كبرتيش الموضوع راه عندك بعدا هذا ماشي مشكل. هادشي اللي كيدير لك فيه راه ما غيدير والو. كيهددك اش غيدير؟ داير لك ابتزاز. اش في جهدو ما يدير؟ شرحي لي اش في جهدو ما يدير. لمن غيمشي يعاودها؟ عاودها ليها. ايوا صافي خاصك انت تقولها لها. خاصك تكبري هذا الموضوع. هادشي اللي كديري لا غير توكلي، غير قولها لها. واخا ما تفهمش غير قولها لها، قول لها اللي وقع اللي وقع اللي وقع اللي وقع. وخاصك تمشي déclarer بهذاك خونا. انا دابا وليت كنفكر في الانتحار. خاصك تمشي déclarer به، خاصك تقولي الحقيقة للسيدة اللي رباتك. كتسمعي؟ خاصك تشجعي وتقولي لها السيدة اللي رباتك وتخرج فين ما بغات تخرج، حيت انت تشديتي بزاف منك. ياك انت متاكدة حيت البوليس غيسولوك وغيسولوك وغينسيوك وغتسولك بوليسيه وغتدخل. راني مشيت عند الطبيبة، مشيت عند الطبيبة كان عندي شي فلوس ومشيت عند الطبيبة. ملي قالت لي شكون دار لك هكا قلت لها راني مزوجه. قالت لي راجلك حيوان، وخرجت لي الدواء وخرجت لي كلشي. خاصك تقوليها للسيدة اللي رباتك، وخاصك تمشي déclarer وتوصلي تكبري هادشي. هاد الموضوع الا ما كبرتيهش غتخرجي على راسك. خاصك déclarer به، خاصك déclarer. صافي. خاصك تقولي الحقيقه. شنو نقول لك؟ الحل الحقيقي، واخا كيبان لك هادشي يعني يستحيل ديريه، هو اللي خاصك ديريه. خاصك تقوليها للسيدة اللي رباتك وتمشي déclarer بالاول و déclarer بالثاني. ياك عندك السمية ديال الثاني؟ ما خاطر كنتي ناقصه ليا، ما معاوداش ليا شي حوايج، فهمتي؟ ما خاطر كنتي نقصتي ليا des détails. ما نقدرش les détails. هاد الثاني اللي كيهضر معاك، مصيفط ليه شي حاجه؟ بينك وبينه شي هضره؟ وراه كيهددني بالهذا، بداك les conversations، بالتصاور اللي عندي في تليفوني، راه عنده كلشي الا ديالي. تصاور؟ شنو هو كلشي ديالك؟ اش عندك انت كاع؟ شنو هو كلشي ديالك؟ les conversations، الحالة اللي كنت فيها، اللي كنت كنصور داكشي. اش كنتي كتصوري؟ لا، الحالة ديال داك النهار نيت. ايوا صافي، donc الا مشيتي حتى قلتيها للسيدة اللي رباتك، ما غيبقى عنده منين يشدك. داكشي اللي خايفة منه ماشي حيت هي مشكل. صعيبة. براسها ماشي مزيان. ومنين هي صعيبه، منين هي صعيبه، شوس d'accord، ما نهضروش على le passé، d'accord. غير قولها لا، سوف تتفهم. حيت صعيبة كبريها باش اللي وقع اللي بغى يوقع. خاصك توصلي هادشي للبوليس، خاصك ضروري صافي، déclarer شكراً. بالاول وبالتالي. هو مايا. احسن. خصني شي حاجة نعاودهم لك privé، حيت هادو هاد les commentaires هادو انا حامضين. انا لا، وعلاش كتقراي les commentaires؟ حيت عصبوني. كيعرفوك، كيعرفوك شي حد؟ ما يمكنش. لا. ما يمكنش compte. هذه واحد القضية فيكم قاعدة خايبه، كتطلعوا تعاودوا القصة ديالكم، كيبقى فيكم حل على الكومونتيرات. ماشي شغلكم في الكومونتيرات. ما يمكنش لك انت تبغي ت contrôler بنادم اش كيفكر ويقول لي يفكر اللي بغى يفكر. انت عندك مشكل كتهضري معايا انا، الا ما عجبتك هضرتي انا، قول لي ما عجبتنيش هاد الهضرة اللي قلتي. اما الكومونتيرات ما عندك بهم غرض، ماشي شغلك. دوري التليفون وخليك concentrée معايا. واش خازنه عليا شي détail؟ اه، خصني نعاودهم لك privé. اي بابا، انا جاب لي الله بانك انت شاده الهضرة مع هذا القواد هذا بخاطرك ومصيفط عليه شي تصاور ودايره شي حاجه. لا. وغير قولي، كتعاودوا لنا نص الهضره، نص تعاوديه، عاودي لكلشي. لا ولا ما تبقاوش ديروا ليا فحال هكا، ما كيعرفك حد. واخا، انا نكمل لك في بحال صوت ال privé. مئات الاف ديال البنات، كيفاش؟ واحد ال partie خصني نعاودها لك في ال privé. وغتخلي هاد الناس كلهم كيتصنتوا لك وجالسين عاطينك وقتك كنتصنتوا، تخلينا انا نعرفهم وما يعرفوش. عافاك، خلي داكشي نعاودو لك. صافي، ماشي المشكل، ولكن بغيت غير نقول لك راه اخرتها خاصك تمشي déclarer. الا ما ديكلاريتيش، انا بالنسبة لي ما ديكلاريتيش، الا ما كبرتيهاش، يعني مشيتي نعسي بخاطرك بالريحه شميت. ما بغيتش نلصق لك شي حاجة ماشي بصح، ولكن لا لا. جاب لي لا. الله. لا لا لا. عشقا فيه وعامين وانت كتبغيه، عامين لا. العلاقه. لا لا، ما كاينش هادشي، والله ما كاين. لو كان راه من عامين ما نطلعش العلاقه. نعاود. وعاد دخلتي للدار وقالت لك مو حكا، حيت مو عرضات عليك الغدا. واش صاحبتي، واش واخا تكونوا كتاكلوا التبن؟ دابا نتوما بنات هاد الوقت هادي، بنات هاد la génération، باقيين كتقلبوا بحال بنات الستينات والسبعينات والثمانينات والتسعينات، الافلام ديال التلفزة المغربية مع الجوج. غير كان هادشي ما كاينش، هادشي كاين، وباقيين كتصرفوا بنفس السذاجه. هيا بطات الراسه، شكون اللي يشم بان مشات بخطر elle voulait baiser؟ حيت عرفها على مو، elle pensait qu'elle allait se marier avec lui. فيلم قديم ما غيتيقوش. لا لا، ما كاينش لا قديم لا جديد. En plus هادشي جديد في الصوت ديالها، هادشي ماشي قديم. نشري دابا داك البسكويت الماتش اللي كنت شريت ديك السيمانة من موانا موا. آري. Que penses-tu de voyager seul à 20 ans؟ Ça dépend de ton caractère. كاينه à 20 ans اللي كتلقايها ماضيه وفايته ملي كانت صغيرة كتسافر مع ses parents وعارفه les voyages comment ça se passe والنظام و la sécurité، وكاين 20 ans طمع حتى هي مبنجه، ما يليقش لها تسافر بوحدها. Ça dépend وفين هي جوج. صبروا نتبرد شوية. Vraiment vraiment، واش لاحظتوا بان بنات هاد la génération كيتعاملوا بنفس السذاجة ديال البنات ديال la génération الاخرى، ديال la génération اللي قبل، ديال la génération اللي قبل؟ عرفتي j'ai l'impression بحال كنهضر مع البنات ديال 80 و 90 ديال الافلام والمسلسلات التلفزة المغربية. Alors الى هذاك الاولاني ما مشاش بخاطرها، le deuxième شاده معاه شي حاجه، صيفط ليه تصاور مقحبنين، ولا كانت باديه شي علاقة كاينه شي حاجة ما هياش.